السلام la famille، ان شاء الله كاع راكم ملاح. سعيد دازا ترافل، فيديو جديد. Bon، في الفيديو تاع اليوم حنهضر على les études في la Suisse. دومونديتو لي بزاف ندير هاد la vidéo في فيسبوك ولا في انستغرام. Donc اليوم نهضر لكم على les points importants اللي لازم تكونوا على بالكم بهم قبل ما تونطاميو la procédure باش تقراو في la Suisse. Bon، باش على la vie تما والمعيشه تما والخدمة et cetera، هذه حنديرها في une autre vidéo parce que راني رايح prochainement la Suisse، حنتلاقى مع un étudiant يقرا تما، يعني étudiant algérien يقرا تما، يحكي لنا كلش على les détails، المعيشه، الخدمة et cetera. Donc voilà، donc هذه في une autre prochaine vidéo ان شاء الله باش تشوفوا كامل، و même ندير لكم فيديو على تما في la Suisse، نفيلمي لكم l'université et cetera. Donc voilà، هذه في la prochaine vidéo ان شاء الله. Donc ما تنساوش تابونيو باش les prochaines vidéos ان شاء الله يخرجوا لكم. Donc voilà، باش نبداو عندكم حاجة الاولى. Voilà، الحاجة الاولى نعطيكم قبل les prix des études en Suisse. كاين بزاف لي ايماجينيو بلي les études en Suisse غاليين بزاف، parce que la Suisse تيماجينيها شغل غالية et tout. هي لا لا، pour les universités francophones عندكم من 850 اورو هكذاك للعام، حتى كاين 850، كاين 1400 اورو، كاين 1700 اورو l'année تما. Voilà، ماشي غاليين بزاف les universités francophones. Les universités وين تقرا ب l'anglais، généralement ils sont un peu plus chers. Voilà، donc والقرايه ما تخلصهاش من الجزائر، هما حتى تلحق لتما اللي تخلص قرايتك. هذه pour les universités، parce que بعد نهضروا على les écoles، ماشي les hautes écoles suisses. Même les hautes écoles suisses تخلص sur place. عندك les frais d'études annuels 1000 اورو، 1500 اورو، ماشي غاليين للعام. Alors، première étape، تروح demander l'admission de la part d'une université، تطلب القبول من université. Donc عندك طلب القبول، كاين des universités تبعت لهم ال dossier وتخلص les frais d'admission. كاين des universités تبعت لهم قبل ال dossier، من بعد اذا قبلوك يبعثوا لك في une pré-admission، يقول لك لازم تبعت لنا les originaux تاع، ماشي les originaux، les copies conformes تاع ال cursus تاعك كامل، باش من بعد يبعثوا لك une admission finale. C'est-à-dire يبعثوا لك une pré-admission، ومن بعد يقول لك تبعت لهم par poste، par voie postale ولا DHL ولا EMS، ما يهمش، تبعت لهم les copies certifiées تاع كامل les diplômes تاعك، تاع ال cursus universitaire وال diplôme du bac. Ça dépend اذا بوستوليت bachelor ولا licence، تسمى l'essentiel ال cursus تاعك كامل copie conforme تبعتو par poste. كاين des universités اللي ما يتريتيوش ال dossier تاعك اصلا حتى يلحق لهم ال dossier تاعك version papier، تسمى par voie postale، des copies conformes، تسمى حتى يلحق لهم ال dossier تاعك باش يتريتيو، حتى يلحق لهم ال dossier تاعك ماشي en ligne، تسمى version papier، باش يتريتيو ال dossier تاعك باش يعطوك l'admission ولا لا لا. كاين des universités يتريتيوه en ligne، ومن بعد اذا قبلوك يبعثوا لك، يقول لك بعثنا les originaux. هذه un point important تاع تكون على بالكم، و faut respecter les délais. Les universités اللي دومونديو اسمو تبعت لهم par voie postale قبل ما يتريتيو ال dossier تاعك، هذوك il faut respecter le délai، parce que هما واش يشوفوا؟ Par exemple يقول لك le dernier délai le 30 avril، même نتايا بعت ال dossier تاعك le 29 افريل، معليش. L'essentiel كي تبعت هذاك le dossier تاعك في l'enveloppe يكون ال cachet تاع avant le 30 avril par exemple، parce que لو كان تبعتو le premier، ça sera trop tard. Et تبعت ال premier، dossier rejeté automatiquement. هما يشوفوا la date تاع كي تكاشتات، كي تبعتت l'enveloppe. Même si l'enveloppe تاعك ريحت 15 jours باش لحقت le 15 مي ولا par exemple، l'essentiel هما هذيك le cachet تاعك بلي بعت avant le dernier délai. و les universités اللي قبلوا en ligne قبل ما تبعت لهم version papier، عادي، normal. Voilà. Alors هما pour les nouveaux bacheliers اللي دومونديو bachelor، هما واش يدومونديو؟ تكون عندك au moins 12 de moyenne. Par contre كاين des candidats قبلوهم avec des 11، ما نهضر لكم par expérience. هما واش يدومونديو لك 12. كي تدخل لل site تاعهم tout ça تلقى بلي دومونديو 12 de moyenne. Par contre كاين des candidats قبلوهم avec des 11. باش نقول لكم برك، كاين même des candidats، كاين même un candidat قبلوه ب 10. Donc voilà، donc mais ما نقدرش نقول لكم هاك ولا هاك، parce que انا نعطي لكم واش يدومونديو هما، c'est-à-dire في ال site تاعهم، c'est-à-dire لازم تكون عندك 12، ونعطيكم par expérience واش صرا واش ما صراش. Voilà، انا واش نقدر نقول لكم؟ بلي هما يدومونديو 12، بلي كاين اللي قبلوهم ب 11، 10، mais vaut mieux تكون عندك plus 12، تسمى pour t'assurer تكون l'admission تاعك يقبلوك tout ça، vaut mieux تكون عندك plus de 12. لي دومونديو ماستر. اللي postulent pour un master عادي تما par expérience ما يشوفوا كاين des avec des 11, cursus 11 10 قبلوهم في ماستر عادي تما ما يقولكش لازم تكون عندك 12 في la licence, normal. كاين بزاف قبلوهم master sans avoir des 12, avec un cursus moyen, on va dire. Voilà, هذه un point important. وشنو قبل ما نافونسي لكم في les procédures et tout نعطيكم واحد l'information لازم هذه c'est une information très importante. هما les nouveaux bacheliers هما ال système تاعهم كيما يمشوا كيفاش يمشوا les nouveaux bacheliers كي يجيب الباك ما يستعرفوش بالباك تاعنا فهمتوا كي تجيب زعما راك جديد باك جديد L1 ولا ايه L1, voilà, L1 bac جديد كي تدوموندي l'admission بال bac تاعك زعما تقرا bachelor ما يستعرفوش بالباك يقبلوك يعطيك admission بصح واش يقول لك لازم تجوز un test اسمه l'ECUS. L'ECUS هذا examen des complémentaire des hautes écoles suisses. هاد le test ومن بعد ندير لكم vidéo spéciale pour هاد le test parce que فيها حكايات et tout ça. Donc نقول لكم برك بلي le test هذايا لازم تجوزو و c'est un test فيه des maths فيه le français فيه l'anglais فيه l'histoire وعندك un module en option. كي تجوز هاد le test باش تقدر تاكسيدي l'université bachelor كي تكون nouveau bachelier باش يستعرفوا بال niveau تاعك. C'est-à-dire هما واش هو نعطيكم كيفاش تصرا زعما كي تبوستولي زعما راك bachelier تبوستولي زعما راك nouveau bachelier عندك L1 وتبوستولي يقبلوك l'université يقول لك لازم راك مقبول بصح لازم تجوز le ECUS, déposer ال visa, tout ça. Le ECUS هذا l'examen يديروه en mois d'août. لازم نتايا لازم يعطوك ال visa avant le mois d'août باش تلحق لتما تجوز le test باش تقدر تدخل l'université. وشنو هاد le test غالي شويه يدير à peu près واحد 800 850 اورو وهاد le test يدومونديو لك تخلصوا من الجزائر يقول لك لازم تخلصوا من هنايا وكي تلحق لتما تجوزو. En cas où ما مدولكش الفيزا تما انت تخلص باش تروح تجوز كي تلحق لتما تجوز le ECUS وما عطاوكش الفيزا يرومبورسيوك بصح ينحوا لك 250 euros. Voilà باش نتفاهم. كاين des écoles يبريباريوك تقرا عام عندهم يبريباريوك لهاد le test هكذا. C'est des écoles privées يبريباريو لهاد le test. وشنو هاد les écoles privées جايين غاليين 7000 8000 اورو للعام هكذا. فغاليين, c'est relatif كل واحد كيفاش يشوف كاين يقول لك normal كاين غاليه. L'essentiel هادو les écoles privées تقرا عام عندهم يجوزوك لهاد يوجدوك لهاد le test ECUS باش في ال mois d'août تجوزو تحت تبدا تقرا في l'université directement. وهاد les écoles ماشي كيما l'université, l'université ما يدومونديوكش تخلص من الجزائر semestre ولا هاد les écoles يدومونديوك تخلص 1500 2000 اورو قبل ما ديبوزي ال visa. Bien sûr هاد les frais sont remboursables en cas de refus de visa. كاين des écoles هذه حكايه les écoles هادو اللي يديروا année préparatoire le test ECUS. من بعد ندير لكم vidéo spéciale عليها هكذا من بعد ندير لكم vidéo spéciale عليها. L'essentiel باش تكون على بالكم بلي كاين اللي يوجدوك le test ECUS وشنو غاليه. Donc تقرا عام 7000 8000 اورو عام هذاك من بعد تبدا تقرا في la fac ب 800 اورو للعام. Voilà تكمل ال cursus تاعك هكذاك ب 800 اورو للعام هكذا تفهمنا. نروح لكم غير بالعقل parce que la procédure شويه compliquée باش نلحق لكم ال message راني شغل parce que ال message باش يلحق لكم c'est pas évident فهمتوا. دوك نروح لكم غير بالعقل. قلت لكم هذو pour les nouveaux bacheliers le test هذايا. Pour les masters ما يدومونديوكش تجوز كي تكون L3 L3 كي يكون L3 تدوموندي bachelor ما يدوموندي généralement ما يدومونديولكش. يقدروا اذا شافوا vraiment niveau faible, tout ça يقدروا يدومونديوك تجوز le test, mais généralement ما يدومونديوك. L3 M1 master 2 master 1 master 2 demander master ما يدومونديوك تجوز ال ECUS يستعرفوا ب la licence تاعك يقبلوك ماستر عادي normal. Même L2 كاين العام اللي فات اللي قبلوهم ما دومونداو لهمش يجوزوا ال ECUS بصح la plupart دومونداو لهم يجوزوا ال ECUS. Voilà باش نتفاهموا هكذا. قلت لكم ECUS ما كان لا حد دوموندي ولا في les commentaires شنو ECUS بالعقل ECUS ومن بعد ندير لكم vidéo spéciale على ال ECUS هذايا شغل ما تقلقوش هكذا. صح قلت لكم c'est bon هكذايا رانا في la procédure d'admission نمشيو وحده حبه حبه. Donc c'est bon قبلوكم l'admission بعد تتقول لي كيفاش نبعث لهم شنو هو les copies هذو certifiées ناناني نانانا. صح دوك نفهمكم راكم كي تبعثوا ال dossier تاعكم les copies certifiées كيفاش دير. هذا c'est un point important هكذا هذا c'est un point important. وهذا واش راح نقول لكم يفيدكم ماشي غير في la Suisse، كاين des pays وين يدوموندي لك تبعث un dossier copie certifiée عادي. عندكم هما واش يدومونديو لك، كاين des universités les copies من الباك حتى العام اللي راك فيه، حتى certificat scolarité العام اللي راك فيه، دير des copies les originaux، تقدر تكاشتيهم من عند ال notaire ولا عند la mairie، بصح la mairie دوكا ما ولاش يكاشتيو، عند ال notaire تقدر تبعثهم يقبلوهم لك. كاين des notaires ما يقبلوش، donc كيفاش دير؟ انت تروح تجوز par la voie administrative، la voie تاع l'université ولا la voie تاع le ministère. Donc كيفاش تحكم؟ Donc كيفاش دير؟ هكذا، عندك le diplôme et relevé du bac. Généralement يكون عندنا le diplôme du bac original نخلوه عندنا، و le relevé original نخلوه في la fac كي نسكريو. اخي هكذا، واش انت واش تقدر تقول لي ما عنديش l'original، ما حبوش يعطوه لي من la fac؟ Y a pas de problème، روح la fac قول لهم ندير copie، ولا اذا عندك copie c'est bon، روح la fac قول لهم كاشتيو لي la copie. La fac كي تكاشتي لك la copie تاع le relevé تاعك، c'est bon، يولي كيما original، تما يقدر يجوز عادي. وعندك le diplôme تاعك، عندك déjà l'original، دير له copie. واش دير؟ تدي l'original تاعك ولا copie، تدي relevé تاعك copie cachetée من la fac، تروح لل ministère de l'éducation. Les journées d'ouverture, je sais plus est-ce que lundi mercredi ولا lundi jeudi، ومن بعد فيريفيو في ال site تاعهم، تروح يكاشتيو لك، يشوفوا les originaux، يكاشتيو لك les copies. قلت لكم la copie تاع relevé du bac، على بالي تقولوا لي ما ندوش معنا l'original. ايه، كي يشوفوا ال cachet تاع la fac يكاشتيو لك، على بالهم بلي la fac ما تمدلكش le relevé تاعك original parce que inscrite به tout ça، يقعد في la fac. C'est bon، راك فريتها مع الباك. وتدي bien sûr هذه ما تنساوهاش، تدو la traduction تاني، la traduction en français اذا دومونديت pour la Suisse ولا un autre pays، تدي la traduction تكاشتيهم تاني من ال ministère. ال ministère يكاشتي لكم غير بالعربيه، كاشتي لك بالعربيه، واك ديت les originaux معاك. في ال ministère d'éducation ما يكاشتيولكش les copies، يقول لك نكاشتيو لك غير بالعربيه، pas problème، OK. كي تكاشتي هادو، تروح لل ministère des affaires étrangères، تشري des timbres، كل ورقه تشريها timbre تاع 20 دينار، normalement مازالو 20 دينار، اذا بالك بدلوا، بالك ولا 30 دينار، بالك فيريفيو، ما يهمش، normalement 20 دينار. ديروا la chaîne، ديروا ticket، tout ça، تكاشتيو بالعربيه هذوك les copies اللي كاشتيوهم من ال ministère و la traduction، كاشتيوهم في زوج من ال ministère des affaires étrangères. C'est bon، هنا راك فريتها مع الباك. نقولوا les relevés و les diplômes تاع la fac. Les relevés، راك مازال ما جبتش la licence ولا جبت la licence master ولا كملت master، l'essentiel les relevés تاعك كامل و les diplômes هادو. هذه كيفاش دير، تبعوني مليحه كيفاش دير les relevés تاعك و les diplômes تاع la fac. تروح تدي les originaux la fac، واش تقول لهم؟ تروح l'administration تاع la fac، تقول لهم لازم لي le cachet d'authentification، تكاشتيو لي les originaux. قولوا لهم لازم لي ال cachet d'authentification باش نوثنتيفيهم لل ministère l'enseignement supérieur. هكذا. وكاين des universités الله يبارك يخدموا عباد intelligents بزاف في l'administration، ما على بالهم بوالو وحابسين وبقوقوات، تلقاه ما على بالو بوالو، ما يعرفش pas بلي existe le cachet d'authentification. يقول لك لا لا، احنا ما نديروش هذا الشيء. ما تخرج تقول لهم خلاص ما لا سمحوا لي، لا لا، صمت، parce que حقك le cachet d'authentification هذا il existe، فهمتوا؟ كاين des administrations تلقى واحد جديد، تلقى واحد بقوق، واحد ما يعرفش، تما يقول لك ما كاش، ما نعرفش منا، ما كاش، ما عندناش الوقت، ما كاش، ولا ما كاش ولي كاشتي، ما كاش. صمت، هذه هي l'administration algérienne. اذا ما تصمتش ما تجيبهاش، parce que à chaque fois يعيطوا لي des candidats يقولوا ما حبوش يكاشتيونا، ما حب. وحقك. كاين des candidats يروح يكاشتي تم، كاين des candidats ما يخلوش. Ça dépend l'université، ça dépend الانسان اللي يلقاه. L'essentiel هذا حقك، فهمهم، قول لهم voilà لازم نكاشتي باش نوثنتيفي les documents تاعهم من واسمو ال ministère d'éducation supérieure. يكاشتيو لك les originaux تاعك. واش دير؟ سكانيهم، تروح le site officiel تاع ال ministère de l'enseignement supérieur، دير une demande، وكي تكمل la demande تاعك يبعثوا لك par email rendez-vous باش تروح تكاشتيهم عندهم. على بالي تقولوا لي كيفاش ندير، هذه لازم لها vidéo spéciale. من بعد ندير لكم vidéo spéciale كيفاش تعمر في ال site هذا، كيفاش تعمر، كيفاش تدخل، كيفاش تعمر كامل les documents تاعك، كيفاش دير la demande باش يبعثوا لك par email. هذه لازم لها vidéo spéciale، ومن بعد نديرها لكم. OK، c'est bon، كي يبعثوا لك ايميل يقول لك telle date تروح نكاشتيو لك، تروح تكاشتي les originaux. C'est bon, كاشتيت les originaux, عندك la traduction تاعك en français, تما تروح كيف كيف كيما الباك, تروح لل ministère des Affaires étrangères, تدي les timbres, يكاشتيو لك هذوك les originaux تاعك ويكاشتيو لك les traductions, les copies, copies des originaux كاشتيو لك. وانت كي تروح لل ministère de l'Enseignement supérieur باش يكاشتيو لك, باش يوثنتيفيو لك, كاشتي les originaux, دي معاك les copies تاني, parce que انت les copies اللي حتبعتهم, ماشي تكون كاشتي les originaux من بعد واش حتبعت les originaux تبعت. يا اخي انت لازم تبعت les copies, donc دي معاك les copies, تكاشتي les originaux, les copies و la traduction, تروح لل ministère des Affaires étrangères, تكاشتي كيف كيف les originaux, تكاشتي les copies des originaux وتكاشتي la traduction تاعك. C'est bon, راك فريتها وبعد بعد par voie postale. قلت لكم هذه من بعد اذا كاين عفايس بالك ما فهمتوهمش ولا, قلت لكم من بعد ندير لكم vidéo spéciale على l'authentification. OK, c'est bon, راك بعت l'université, تروح, c'est bon, تروح هنا l'université تخلص برك les frais d'admission تاعك, ما يدومونديولكش تخلص semestre من هنايا. تخلص chaque université كيفاش, كاين les 150 اورو, كاين 200 اورو, كاين les 100 اورو, كاين 250 اورو, كل université شحال les frais d'admission تاعها. صح, ومن بعد c'est bon, راك قبلوك, تروح demander الفيزا. Alors في الفيزا نهضر على les points importants عندكم في l'hébergement. في الفيزا ما يدومونديوش تكون عندك hébergement, attestation d'hébergement ولا عفسه هذه. C'est bon, l'hébergement نحي à côté. Les garants, هما واش يدومونديو côté garant suisse هكذا. Alors باش نتفاهموا, هما واش يدومونديو, soit تكون عندك un garant en Suisse, c'est-à-dire un garant suisse يدير لك prise en charge. صح, c'est bon, اذا عندك un garant suisse, c'est bon. ولا دير لهم une attestation de solde تاع tant, دوك نعطيكم le chiffre. L'attestation de solde, هو كاين des pays لازم l'attestation de solde, لازم des garants à côté, des garants غادي يدير لك prise en charge. بصح la Suisse, اذا la Suisse هما ils n'obligent pas تكون عندك un garant في الجزائر, ولا اذا ما عندكش garant suisse, attestation de, هما تدخل في ال site تاعهم يقول لك soit garant suisse ولا attestation de solde تاع. هما واش يدومونديو في ال site؟ يدومونديو 25000 euros l'attestation de solde هكذا. هما يدومونديو 25000 اورو, هما داروا عفسه moyenne, attestation de solde تاع 25000 euros, même si ما عندكش des garants. بصح de préférence تكون عندك des garants. ماشي هما في ال site ما دومونداوش تكون عندك des garants, automatiquement انت tu t'en fous, دير غير دير attestation de solde. تقدر اذا ما عندكش, mais de préférence دير des garants ودير attestation de solde. هذه حكايه 25000 اورو. 25000 اورو هما داروها de manière générale. Après هما وشنو, ça dépend du canton اللي بوستوليت ليه, اذا بوستوليت جنيف ولا لوزان ولا نوشاتيل, ça dépend. كاين 25000 اورو, كاين 19000 اورو, كاين, ça dépend ال canton. كاين des cantons لازم دير 19000 اورو, كاين اللي دير 25000 اورو, كاين دير 22000 euros, ça dépend. هكذا تفهمنا. صح, في les garants, de préférence la Suisse puisque غاليه, de préférence تكون عندك des garants ملاح, des garants ملاح. ماشي هذه هي la Suisse, لازم تكون les garants تاعك ملاح. Malgré قلت لكم ماشي بالسيف تكون عندك دير le dossier des garants. كاين بزاف راحوا ديبوزاو داو ال dossier des garants, قالوا لهم ما كان لا هذا ما سحقوش. بصح كاين اللي قالوا لهم معليش نديبوزيه معاه, parce que هما soit واش يدومونديو, garant suisse ولا attestation de solde في الجزائر. ما عنيناش, c'est bon, قلت لكم هذه c'est bon وديبوزي وعندك l'assurance وعندك كامل les اسمو les documents اللي اوثنتيفيتهم, تزيدهم في ال dossier تما ال cursus universitaire et tout. Voilà, تما باش نهضر لكم غير على les points importants في الفيزا, هي تاع ال garant, حكايه ال garant, كاين hébergement ما تسحقش, tout ça. هو ومن بعد اذا عطاو لك الفيزا بصحتك, parce que عطاوك الفيزا la Suisse, c'est bon, راك فريتها, enfin راك فريتها. Après حكايه حياه جديده تما باش نتفاهموا. Alors كيما قلت لكم الحياه في تما كي تلحق la Suisse هذيك, من بعد ندير لكم فيديو كي نروح la Suisse prochainement ان شاء الله. نروح la Suisse, حنتلاقى مع un étudiant algérien عنده 4 سنين ويقرا تما, يحكي لنا حكايته في la Suisse ويحكي لنا كيفاش. وزيد انا تنفي لكم des universités تما باش تشوفوا كيفاش دايرين les universités, tout ça, ويحكي لنا على حياته في la Suisse. ما عندي une idée, على بالي واش كاين واش ما كاش, بصح de préférence يعطيها لكم واحد او عايش لتما depuis 4 ans, étudiant algérien راح normal بالفيزا تاعو étudiant, حكينا الحكايه تاعو كيفاش الخدمه, اذا ما لقاش لقى, في les perspectives d'avenir et cetera, واش كاين واش ما كاش. هذه قلت لكم, voilà, la prochaine vidéo. Donc ما تنساوش تابونيو parce que كاين d'autres vidéos جايين على la Suisse, même على ال test ECUS هذاك et tout ça. Donc voilà, ما تنساوش تابونيو. و voilà، ان شاء الله. Bon، على بالي بلي فيديو هذه، bon، هضرت على les points importants، بصح كاين d'autres points مازال ما هضرتش عليهم. قلت لكم هذه جايين d'autres vidéos كي نروح لتما ان شاء الله la Suisse. واذا عجبتكم فيديو، كيما العاده، ديروا j'aime، ديروا commentaire، خلطوها كاع. L'essentiel، تهلاو في روحكم، à la prochaine vidéo ان شاء الله، peace.